بك واسمعك، صلي على بك دوك نفرح بك هنايا. هذاك ولا ما كاين طفله sérieux تهضر بهاد la façon. Sérieux اختي، parce que هنا في هاد البلاد ما كاش اللي تحبوه gentil، نتوما تحبوا القباح. اختي انا ماشي انا اللي بهدلتك، بهدلوك les pages، انا بهدلتك. اختي راكي تهضري معايا بزاف méchamment. قولي والله. والله ma chérie، OK ولا غير راكي تهضري معايا méchamment. والله vraiment اختي كي بهدلتيني في réseaux، من نيتك انتيا، من نيتك. انا نقول لك بلي بهدلتيني في les réseaux، جاي تقولي لك تهضري معايا méchamment. صح، شهر رمضان هو شهر المودة والرحمة كما نعرفوا، لازم ما ننساوش. ايه مرحبا بك اختي. انا مرحبا والو اختي، انت اللي درتي la dernière fois caméra cachée، بهدلتيني اختي في les réseaux بهدلتيني في احمد coupez يا خو، دقيقة coupez احمد. انعم. بهدلتيني la dernière fois في les réseaux مع دارنا، بهدلتيني partout. بصح اختي انا قلت لك لا تجوزي معايا، ياك جوزتي normal ما كاش على بالي هكا اختي، لا لا اختي العزيزه، ما كاش على بالي بلي حتلحق لهذاك الموقع. صح يا ولاد. لا لا اختي أمور العزيزه. والدين ولا شوفي لحقت لدارنا، les réseaux دايرين بيا حاله، برا دايرين بيا حاله. اختي جايزة مع دارنا يديروا لي 55 66 كف. تحبيها دوك انا نجوز مع ماما برا يديروا لي 66 كف، وليت نحشم نخرج مع ماما. بصح يا اختي هذا سمحي لي معليش اروح. ما توضحي لي، ما تمسينيش، ما عندك توضحي لي اختي العزيزه. بصح ما انا اختي ياك جوزتي معنا كيما جازو هنا هي كامل عندها الناس. الحق لا، لا، وشي أختي تهضر. العزيزة. mais كنت خدمتها معايا دوك ولات هي عندها الحق. لا لا ما في امور نتوسخروش. في امور خلينا تاع الدار، في خلينا. امور تاع الدار اختي وبلاش العزيزة كي ما يقول لك عنديش دار مع الحق، عندي والديا الف وكذا، الحق. فاهمة؟ عجبك ما عجبكش الله يسهل عليك. قادرة انا دوك نشكي بك. Mais اختي راكي تهضري معايا بزاف méchamment. قولي والله. والله ma chérie، OK ولا غير راكي تهضري معايا méchamment. والله vraiment اختي كي بهدلتيني في réseaux، من نيتك انتيا، من نيتك. انا نقول لك بلي بهدلتيني في les réseaux، جاي تقولي لك تهضري معايا méchamment. اختي ماشي انا، كاين les pages هما اللي مالفين يرفدونا خدمتنا. روحي يا اختي ربي يهديك. تقولي لي يا قافي روحي، من نيتك اختي، راك تشوفي في روحك. صح غلطنا حنايا. واش غلطنا؟ بيكم غلطنا. السماح والسلام عليكم. اختي انا ماشي انا اللي بهدلتك، بهدلوك les pages، انا مانيش بهدلتك. اختك اختي العزيزة هكا ما تقوليش بهدلوك les pages مع les pages، الله يسهل عليك. انا جلست معاك انت ما جلستش مع les pages هكا. بصح جلست. عجبك ما عجبكش الله يسهل عليك. ما تبقاش بالعقل اختي العزيزة. السلام عليكم. اختي ربي افهميني، هي افهميني يا عمري، افهميني افهميني. افهميني انت. واش نفهمك؟ فهميني انت. واش نفهمك نفهمك؟ انا جاتك انت normal واش جلسه مع نفهمك؟ دارنا هكا نتبهدل، جاتك normal ندخل les pages هكا نلقى بصح روحي اختي partout. ياك انا تاني جلستي معايا، انا تاني جلستي معايا. الله يسهل عليك اختي، ما شافوكش انت، شافوني انا. انت هضرتي ما هضرتيش، انت قاعدة غير هاك، هضرتي ما هضرتيش، شتي روحك ولا ما شتيش روحك؟ عندها الحق شي تهضر. شتي روحك. السلام عليكم، هو يخدم معاك وجا contre جاي تقولي لي normal، bizarre انت على بالك. ما فهمتش. ولا غير اختي بزاف راكي تهضري معايا méchamment، واش بيكي؟ عجبك ما عجبكش الله يسهل عليك اختي العزيزة، شنو نهضر على حقي. اختي حتاكليني والله العظيم. ما ناكلش العباد، واش نتقطعش راسي. بيكي؟ ما ناكلكش. وش بيكي؟ ما ناكلش العباد. انا جيت نهضر حاجة فهمتيها فهمتيها، ما فهمتيهاش الله يسهل عليك. هكا كيما درتيها تحليها. معاها انت قولها تروح وتخليني. انا كي دخلت لي امور شابو والدين تاعها. ويماها وكذا من هنا كيف ما أنا مع فهمتش بعضنا صح. هكا عندها تتبهدل. الحق. انا اصلا بصح اختي انت راكي مسؤولة على كلامك، انت هدرتيه انا واش دخلني فيك؟ اش دخلك؟ هذه بك كي حيرتيني على بالك وحده راه صايمه، كي بديتي تدوخي فيا. صلي على بك واسمعك، صلي على بك دوك نفرح بك هنايا. هذاك ولا ما كاين طفله sérieux تهضر بهاد la façon. Sérieux اختي، parce que هنا في هاد البلاد ما كاش اللي تحبوه gentil، نتوما تحبوا القباح، ال gentil تاكلوه نتوما بيك هنا. ويرحم بابك اهضر معاها قولها تخليها. كاين صوالح فيهم عندها الحق، parce que طفله معايا. كاين وين طفله تكون محقوره بزاف، لازم هي défendre على روحها. صح لا لا والله ما هكا. انت la dernière fois درتينا caméra cachée، حنا ما نديرولكش. خلاص. هاي عاودت حكماتك من الاخر، عاودت حكماتك. حكمتيني وانا ما نحكمكش.